ماذا قال أعداء النادي الأهلي والإعلام الزملكاوي بعد فوز النادي الأهلي على الزمالك في نهائي كأس مصر؟ ويسخرون من عبد الله السعيد بسبب إمام عاشور. شاهد ماذا قالوا. ولكن قبل أن نبدأ، لو أنت محب وسعيد بفوز النادي الأهلي فارجع الإعجاب بهذا الفيديو، ولا تنسوا أن تعطروا فمكم بذكر الله والصلاة والسلام على رسولنا الكريم. بعد فوز النادي الأهلي على الزمالك بهدفين نظيفين في المباراة التي تألق فيها إمام عاشور، فقد انهار الإعلام الزملكاوي، حيث صرح لاعب الزمالك السابق المثير للجدل طارق السيد وقال: هدف الأهلي تسلل واضح، هل غرفة الفار شاهدت انفعال أبو ناصر علشان كده تم احتساب الهدف؟ هو أساسا في حكم دولي في البرازيل، الموضوع مفهوم ومكشوف قوي، وشيكابالا عمل الصح مع جمهور الأهلي، وده المفروض اللي كان يعمله مجلس إدارة الزمالك. ما الأهلي شار الماتش، وتركي آل الشيخ عامل كل حاجة، وجايب حكم برازيلي والطبخة جاهزة للأهلي، والزمالك ما خسرش كورة، الزمالك خسر بالحكام، وأنا مع اللي عمله شيكابالا، وكان مفروض يعمل كمان أكتر من كده. فيما صرح رضا عبد العال وقال: منك لله يا عبد الله يا سعيد، أنت السبب في خسارة الزمالك، والله أنا أول ما شفتك في التشكيل عرفت إن الزمالك هيخسر على طول. أنا عايز أقول لك حاجة يا عبد الله يا سعيد، أنت ما بقتش زي الأول ولا بقيت تجري اساسا، انت عمال تتفرج على امام عاشور ولعبة الاهلي، وانت السبب الرئيسي في جون امام عاشور، انت اللي مغطي مصيدة التسلل، انت ايه اللي رجعك ورا يا عم؟ ما كنت تخليك قدام، انت خاربها ورا وقدام. انا مش عارف من اللهبل اللي جابك الزمالك، وبصراحة المفروض اللي ياخد رجل المباراة هو مجدي قفشة، هو اللي عمل كل حاجة، اول ما نزل هو اللي عمل الاسيست لامام عاشور، وكمان هو اللي جاب الجون التاني للنادي الاهلي. بس هنقول ايه، حاولوا يجاملوا امام عاشور عشان يغوظوا الزملكاويه ويدوله رجل المباراه. انا بقول لك يا قفشه، $50,000 انت ليك فيهم 25,000، اوعى تسيبهم، واوعى امام يضحك عليك. فيما صرح احمد حسام ميدو وقال: برافو لكولر، وبرافو للاعيبه الاهلي، ومبروك للاهلي بالفوز على الزمالك. انا معاكم ان الاهلي ما كانش قد كده في المباراه، بس في اخر 10 دقايق الاهلي كسح الزمالك وقدر يكسبهم على طريقته بهدف القضية لإمام عاشور والضربة القضية الكبيرة بتاعت قفشة. والمفروض عبد الله السعيد كان يتغير ما بين الشوطين، هو السبب الرئيسي في هزيمة الزمالك، لا كان بيهاجم ولا كان بيدافع، وكان السبب في جون إمام عاشور. فيما صرح خالد الغندور وقال: منك لله يا قفشة، أقسم بالله الراجل ده خصيمي ليوم القيامة، وربنا ما يسامحك، حسبي الله ونعم الوكيل فيك. أنا أول ما شفت قفشة نازل عرفت على طول ان الاهلي هيكسب، ده قفشه ده محظوظ على الاهلي، كفايه القضيه ممكن بتاعته اللي ضربها في الزمالك جاي يعيدها كمان لامام عاشور وفي نفس الدقيقه، وكمان ما يكتفيش بكده، ده يجيب جون في الدقيقه الاخيره. والله قفشه ده نقط الزملكاويه، وانا بقول لمجلس الاداره كفايه على شيكابالا وعلى عبد الله السعيد، عايزين لعيبه زي قفشه وامام عاشور، اللعيبه اللي تجري في الملعب وتاكل النجيله، مش اللعيبه اللي عماله تتفرج على لاعبة الأهلي وهي بتسجل الأجوان. وفي النهاية شاركونا بآرائكم حول هذا الموضوع، ولا تنسوا الإعجاب بهذا الفيديو والاشتراك في القناة ليصلكم جديدنا.